السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 9. دونك ليكزيرسيس 9 كما كتلاحظوا معايا راه طويله شي شويه، دونك فيها 9 تاع لي تاع 9 تاع دي كيستيون. دونك باش لا فيديو ما تكونش طويله بزاف راني وجدت لا كوريكسيون، غادي نشرح لكم لا كوريكسيون شنو درت فيها. دونك لا بروميير كيسيون شنو قالوا لنا؟ عطاونا لا فونكسيون بعدها لا فونكسيون اف، لا فونكسيون نيميريك définie par هي دي اف دو اكس est égal à x moins 1 moins la racine carrée تاع x على x moins 1. لا بروميير كيسيون هي شنو هي تمايا؟ هي فيريفيكو دي دو اف est égal à هادشي، بغينا نفيريفيو بان دي دو اف est égal à هادشي. دونك شنو هي لا ديفينيسيون تاع لو دومين دو ديفينيسيون؟ هي شنو؟ هي لونسومبل تاع شنو؟ تاع لي زيليمون ريال تلكو شنو؟ تلكو اف دو اكس ابارتين ار، من اخر اف دو اكس كالكولابل. نكملوا. دونك فوقاش ممكن نقدروا نحسبوا اف دو اكس، معنى اخر فوقاش هذه اف دو اكس غتكون اكزيست، غادي تكون اكزيست. المشكل اللي كاين هو في الراسين، اذا هادشي اللي داخل خص يكون بوزيتيف والدينوميناتور خص يكون ديفيرون دو زيرو. من هنا لهنا شنو درت؟ ما درت والو، غير هاد موان زين ديت ثلاث جهات تولي اكس ديفيرون دو 1. دونك شنو خصني ندير هنايا؟ هذه راه باينه، خص يكون اكس ديفيرون دو 1. الا رديت في البال في الاخر راه حيدنا 1، حيت هنايا راه درنا لانترفال، هنا درنا اوفير. اذا شوفوا معايا هنا، اذا خص يكون هادشي بوزيتيف، خص يكون هادشي بوزيتيف. صعيب باش يبان لنا فوقاش هادشي غيكون بوزيتيف. دونك داكشي علاش مشيت درت طابلو تسين. باش دير طابلو تسين خصك دير طابلو تسين تاع النوميناتور اللي هو اكس ها هو، وخصك دير طابلو تسين تاع اكس موان زد تاع الدينوميناتور ها هو، ومن بعد غادير الكوسيون تاعهم ولا اكس، غادير من بعد لو سين طابلو تسين تاع اكس على اكس موان زد. اذا لاحظوا معايا هاد اكس موان زد ايتيغال زيرو، بمعنى اخر فين كتانولي هاد اكس موان زد كتانولي كون اكس ايغال 1 مزيان. و اكس فوقاش كتانولا اكس ملي تكون ايغال اكس. اذا ملي تكون اكس ايغال 0 اكس غتكون ايغال 0، وملي تكون اكس بوزيتيف غتكون هاد اكس بوزيتيف، وملي تكون اكس نيجاتيف اكس غتكون نيجاتيف. بالنسبه لاكس موان زد كتانولا في 1. دونك هنا من بعد الحل كنديروا لو سين تاع شنو هو في هذا الحاله؟ هو الان الكوفيسيون تاع اكس هو 1. كنديروا هنا لو سين تاع الان اللي هو بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف، وهنا من التحت كنديروا موال لو سين تاع الان اللي هو ستريكتومون نيجاتيف، ومن بعد غنديروا الكوسيون. دونك ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون نيجاتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف، وستريكتومون نيجاتيف على ستريكتومون نيجاتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. لاحظوا معايا هنا شنو درت؟ ملي يكون اكس ايغال 0 هاد اكس هادي غتكون ايغال 0، دونك هادشي غيكون ايغال 0. ولكن ملي يكون الدينوميناتور ايغال 0 هادشي ما عنده حتى قيمه، ما كنعرفوش نون ديفيني. هذا نون ديفيني، داكشي علاش كنديروا هاد جوج شريط هذه. دونك اش كتلاحظوا هنا الوغ شنو هاد اكس سور اكس موان زد فين كتكون بوزيتيف كون اكس ابارتي لانترفال موال لانفيني 0 ها هي، و 0 داخل علاش؟ لان درنا او ايغال 0 انيون من ان بلس لانفيني، والان خارجه علاش؟ لان كون اكس ايغال 1 هادشي راه نون ديفيني، ما كنعرفوش. حنا بغينا ملي يكون بوزيتيف، دونك غنديروا خارجه جوسكا بلس لانفيني. دونك دي دو اف هي هادي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك لا سوليسيون راني وجدتها، غادي نشرح لكم علاش باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف. مزيان كنتمنى كلشي يكون واضح. دونك في لا دوزيام كيستيون شنو قالوا لنا؟ في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا كالكولي لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات تاع اف دو اكس، ومن بعد نديروا لانتربريتاسيون جيوميتريك تاع لي ريزولتا اوبتوني. دونك غنمشيو نكالكولي لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات تاع اف دو اكس. دونك غاش درت هنايا عوضت اف دو اكس، هذه هي اف دو اكس. دونك درت لا ليميت تيغال موان لانفيني كار علاش؟ لان لا ليميت كون اكس طون فير 1 تاع اكس موان زا غنعوضوا غتعطينا 1 موان زا اللي هي 0، وغنمشيو هنايا لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات بيان سور غتعطينا 1، ولا ليميت تاع الدينوميناتور غتعطينا 0. ولكن شنو عندنا اكس سوبيريور ستريكتومون 1. الوغ هادشي غتهز الان وغترجع لنا. دونك هادشي راه طون فير 0 ولكن هو بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا ليميت هي 0 بلس، دونك غتعطينا 1 على 0 بلس اللي هي بلس لانفيني. لا راسين تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني، مع هاد الموا هي موان لانفيني، موان لانفيني بلس 0 هي موان لانفيني. دونك لا ليميت ايغال موان لانفيني. دونك قلنا شنو
اون لا ليميت كون دابا هنايا بغيت ندوز لانتربريتاسيون اون لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات دو 1 تاع اف دو اكس ايكال موان لانفيني. مزيان دونك هنا شنو درت؟ هذه هي لانتربريتاسيون. الور شنو؟ الور سي دو اف ادمي اون اسيمبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال 1 ا دروات او فوازيناج دو 1 ولا فوازيناج دو 1 ا دروات. تبعوا معايا فوق هنايا. نسيبوزي بان الان كاين هنا دونك هذا هو لاكس تاع ديزوردوني ندير هنا زيرو وهنا 1. دونك هذا هو لا دروات ديكواسيون اكس ايكال 1. اذا انتبهوا معايا فيكم اشنو لقينا هنا؟ لقينا بان كون اكس طون فير 1 ا دروات ملي يكون اكس طون فير 1 ا دروات ماشي ا غوش ا دروات اش كنلاحظوا بان اف دو اكس غادي يلمو لانفيني اف دو اكس غادي يلمو لانفيني ملي كون اكس طون فير 1 ا دروات اف دو اكس فين غادي يلمو لانفيني ماشي بلوس لانفيني. دونك سي دو اف غادي يكون بحال هكا. دونك سي دو اف او فوازيناج دو 1 ا دروات غادي يكون بحال هكا. بمعنى اخر سي دو اف غيكون ادمي هاد لا دروات هادي كوم اسيمبتوت فيرتيكال هي ليكواسيون تاع اكس ايكال 1. انت من هادشي يكون فهم. دونك سي دو اف او فوازيناج دو 1 دروات غادي يكون بحال هكا. غادي يكون غيكون ادمي هاد لا دروات هذا دي اكس ايكال 1 كوم شنو؟ كوم اسيمبتوت فيرتيكال بيان سور. نمشيو لا تروازيام كيسيون. لا تروازيام كيسيون فيها بتيت ا و بتيت بي. نبداو بتيت ا. بتيت ا شنو قالوا لنا مونطري كو هذاك لا دروات ديكواسيون y ايكال اكس موان 2 ايتي اون اسيمبتوت اوبليك دو سي اف او فوازيناج تاع بلس لانفيني اي اوسي موان لانفيني. دونك اول حاجه اش كتلاحظوا معايا؟ عندنا لا ليميت في لانفيني. لا ليميت في لانفيني هنايا شنو هي لا ليميت تاع اكس على اكس موان 1؟ غناخذوا غير اكس على اكس غادي نسامبليفيو وغتعطينا 1. لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني ولا موان لانفيني تاع اكس على اكس موان 1 عطاتينا هي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني ولا موان لانفيني تاع اكس على اكس. غناخذوا المونوم دو بلو دوغري هنا ولا المونوم دو بلو غران غتخزل هذه غتبقى لنا لا ليميت هي 1. دونك لا ليميت تاع هادشي هي 1. وشنو هي لا ليميت تاع هادي؟ هي 1. لا ليميت تاع هادي شنو هي؟ لا ليميت تاع هادي في بلس لانفيني هي بلس لانفيني و لا ليميت تاع في موان لانفيني هي موان لانفيني. دونك لا ليميت في بلس لانفيني غتعطينا بلس لانفيني ولا ليميت في موان لانفيني غتعطينا موان لانفيني. مزيان شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا مونطر كو داك لا دروات ايتون اسيمبتوت اوبليك. دونك شنو خصني ندير؟ غنمشي بعدا نكالكولي اف دو اكس موا ايكغيك اف دو اكس موا ايكغيك باش نمونطري بان هذاك راه اسيمبتوت اوبليك وفوازيناج تاع لانفيني زعما بلس انفيني موا لانفيني. خص لا ليميت تاع اف دو اكس موا ايكغيك خصها تكون ايكالا زيرو. خصها تكون ايكالا زيرو. علاش؟ لانهم قالوا لي مونطري. دونك اول حاجه غنمشي بعدا نحسب اف دو اكس موا ايكغيك. ما درت والو هنايا عوضت غير اف دو اكس. هي اف دو اكس موا ها هي الموا والايكغيك هي اكس موان 2. هنايا خصك لي بارونتيز عافاك من بعد غادي نشر هنا اكس هي ومو اكس هاد مو اكس هي مزيان الموان ها هي وهنا غتعطينا موان 2 اللي هي بلس 2 ها هي وهاد الموان هادشي ها هو مزيان. دونك غتمشي لنا اكس مع اكس وموان بلس 2 هي 1 ومو هادشي ها هو هادشي. دونك كالكوليت هادشي هي. دابا غنمشي نكالكولي لا ليميت خصني نلقاها ايكالا زيرو. لا ليميت في لانفيني قالوا لي تما او فازيناج تاع بلس لانفيني ومو لانفيني غنجمع لي ليميت تلقى وحده. دونك لا ليميت تاع بلس لانفيني ها هي بلس انفيني ها هي مو لانفيني تاع اف دو اكس مو ايكغيك. عوضت اف دو اكس مو ايكغيك داكشي اللي كتساوي هو هذا. دونك لا ليميت شحال قلنا؟ لا ليميت الله حسب دابا الله قلت لكم هاد لا ليميت تاع داكشي اللي داخل شحال كتساوي لا ليميت تاع داكشي اللي داخل هي 1 ومع الراسين هنا لا ليميت تاع داكشي اللي داخل غتاخذ اكس على اكس الحد الاعلى درجه على الحد الاعلى درجه غتعطيك اكس على اكس غتختزلها تبقى لا ليميت هي 1. دونك لا ليميت هي 1. شنو هي الراسين كاري تاع هي 1 موان هي 0. دونك ها شحال؟ علاش؟ لان لا ليميت تيكالا تاع اكس على اكس موان زائد هي لا ليميت في لانفيني تاع اكس على اكس غتختزل تبقى لك هي 1. دونك غتعطينا 0. دونك لقينا 0. دونك اش غنقولوا؟ غنقولوا بان داك لا دروات الور شنو؟ الور سي اف ادمي داك لا دروات دي ديكواسيون y ايكال اكس موان 1 كوم اسيمبتوت اوبليك او فوازيناج دو بلس لانفيني اي موان لانفيني جمعتهم تلقى وحده. سيروا لي بتيت بي. دونك بعدا نشرح لكم بعدا شنو واقع هنايا. غادي نمشيو نشوفوا هاد لا دروات دي y ايكال اكس موان 2 مزيان.
عطيونا الاكس 2. الا عطينا الاكس 2 شحال غنلقى؟ دونك الا كانت اكس ايكال 2 y غتعطينا 0. الا عطينا الاكس 2 غنلقاو y 0. دونك هذاك لا دروات راه باس من هذا البوان هذا. هذه هي البوان دابسيس 2 يدوردوني 0 هي هذه. غنمشي نعطي الاكس 0. ملي غنعطي الاكس 0 غنلقى y هي موان 2. دونك 0 موان 2 هي هذه. دونك لا دروات راه كيدوز من هذه وهذه. نمشي نكونستريو لا دروات تاعنا. دونك اشنو مونطرينا هنايا؟ مونطرينا بان السي اف راه ادمي هاد لا دروات دي كوم اسيمبتوت اوبليك. كوم اسيمبتوت فين وفوازيناج تاع بلس لانفيني ومول لانفيني. دونك اشنو؟ ملي يكون اكس قريب لبلس لانفيني، ملي يكون اكس حدا بلس لانفيني، ملي يكون اكس طونفير بلس لانفيني، سي دو اف ادمي هاد لا دروات هادي كوم اسيمبتوت اوبليك. كوم اسيمبتوت دونك سي دو اف غادي يقرب ليه، يقدر يبدا يقرب ليه بحال هكا ولا بحال هكا، وحده فيهم ماشي بجوج. باقي هاد لا كيستيون بي هي اللي غتحيد لنا هادي ولا غتخلي. المهم غتحيد وحده وتخلي وحده. هادشي اوفازيناج تاع بلس انفيني. وراه عاوتاني هذا عاوتاني راه اسيمبتوت اوبليك تا اوفازيناج تاع موال انفيني حتى ملي يكون اكس طونفير موال انفيني. اذا عاوتاني اوفازيناج تاع موال انفيني هذا تا هو راه اسيمبتوت اوبليك. دونك سي دو اف غادي يقرب ليه عاوتاني. يمكن يبدا يقرب ليه من الفوق ولا يبدا يقرب ليه من التحت. مزيان لحد الان هادشي اللي غنقولو مزيان. دابا هاد لا كيسيون بي غادي تحيد لنا انا تتبعوا معايا. دونك قلنا قالوا لنا تما ايتودي لا بوزيسيون زعما شكون اللي الفوق وشكون اللي لتحت. هذه هي لا بوزيسيون غولاتيفيه هادي. دونك قلنا اف دو اكس مو اي راه فايت حسبنا لقينا هي هادشي بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف. مزيان باش نيتودي لا بوزيسيون غولاتيف غنمشي ندير جوج تاع لي كا. الكا الاولانيه والكا الثانيه غندير سي اكس ابارتيال هنا هاد لانترفال هو هذا، وغندير الكا الثانيه هي سي اكس كاين هنا هي هادي. نبداو بالكا الاولانيه. دونك سي اكس ابارتيال موال انفيني 0 نساو لي هادشي. نجيو لهنا قلنا شنو هنا اكس نقصنا منها واحد، هنا اكس نقصنا منها واحد. دونك غادي تكون انفيريور ستريكتومون اكس. علاش؟ لان انا درت نقصت لواحد غير اللي هو ستريكتومون بوزيتيف. دونك اكس موان زا راه غادي تكون انفيريور ستريكتومون اكس. علاش؟ لان نقصت هاد الاكس نقصت منها. دونك ملي غتنقص منها غادي تولي انفيريور ستريكتومون اكس. مزيان انا شنو باغي؟ انا باغي لونكادرومون تاع هادشي. باغي في الاخر نلقى هادشي، باغي نلقى لونكادرومون تاع هادشي. دونك اش غادي ندير هنا؟ غنمشي هنا غنديفيزي على اكس موان زا، وهنا غنديفيزي على اكس موان زا. علاش؟ لان هاد الاكس هادي ملي غنديفيزي على اكس موان زا غنلقى هادشي اللي وسط الراسين. غير هو ملي ديفيزي على اكس موان زا واش غادي تقلب ولا لا. دونك غادي نمشيو نشوفوا هاد اكس موان زا علاش ديفيزينا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مزيان شكون اللي غيعطينا الجواب؟ هو هاد الاكس هذا اكس ابارتي لانترفال موال انفيني 0. دونك هادشي كيعني بان اكس راه انفيريور ستريكتومون انفيريور ويكال 0. دونك غندير هنا موان زا وهنا موان زا وكتعطينا اكس موان زا راه انفيريور ويكال موان زا. دير موان زا هنا ودير موان زا هنا، وهاد موان زا راه انفيريور ستريكتومون 0. دونك يدير اكس موان زا راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك ملي غاديفيزي عليها خصك تقلب هادي. ها هي كانت كتشوف هكا ولات كتشوف هكا. مزيان انا عدد على نفسه هو واحد، وهذه هي. اش غندير دابا؟ اشنو باقي خصني باش نلقى هذه؟ غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا. غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري. الراسين كاري تاع هي والراسين تاع هادشي هو الراسين كاري تاع هي وهذه غنجيبها لا تجي. هذه غنجيبها لا تجي. ملي غنجيبها لا تجي تولي موان وغيبقى لنا زيرو. اشنو هو هادشي؟ راه هو هذا الفرق هذا هو اف دو اكس مو ايكغيك كيداير ستريكتومون بوزيتيف. دوك اشنو لقينا على هاد لانترفال دا؟ شنو لقينا بان اف دو اكس موا ايكغيك ستريكتومون بوزيتيف. دوك واش كيعني هادشي؟ شكون اللي الفوق شكون اللي كبير هنايا؟ واش اف دو اكس ولا ايكغيك؟ لقينا بان لا ديفيرونس راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك على هاد لانترفال راه اف دو اكس كبيره، بمعنى اخر سي دو اف غادي يكون هو اللي الفوق. الور انا شنو كتبت؟ سي دو اف اي او دو سو دو شنو دو دي سور لانترفال مو لانفيني 0. بمعنى اخر على هاد لانترفال هذا، على لانترفال مو لانفيني 0، على لانترفال مو لانفيني 0 شكون اللي الفوق؟ قلنا لقينا بان اف دو اكس مو ايكغيك راه ستريكت. دونك هنا سي دو اف غادي يكون هو اللي الفوق. دونك غنضرب على هاد الكا هادي، راه ما يمكنش تكون هاد الكا هادي، غتبقى لنا غير هاد الكا هادي على لانترفال مو لانفيني 0. دابا غنمشيو لانترفال 1 بلس لانفيني، داكشي اللي بقى في دي دو اف لانترفال 1 بلس لانفيني. دونك سي اكس ابارتي لانترفال 1 بلس لانفيني.
على شنو غنديروا بنفس الطريقه؟ عندنا اكس موان زا راه انفيريور ستريكتومون اكس. اشنو باقي خصني باش نلقى هادشي؟ غادي نديفيزي هنا على اكس موان زا، حيت هنا خصني نديفيزي على اكس موان زا باش نلقى اكس على اكس موان زا، خصني نديفيزي. دونك غنديفيزي هنا وهنا. غير هو عافاك ملي ديفيزي رد البال داكشي علاش ديفيزيتي ديك اكس موان زا، واش ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. شكون اللي غيعطيني الجواب؟ هو هادشي. عندنا اكس ابارتي لانترفال اوفير 1 بلس انفيني. دونك واش كيعني؟ كيعني بان هاد الاكس راه سيبيريور ستريكتومون 1. دونك غدير هنا موان زا ولا هاد الان غترجع على جي، غتولي هنا تبقى هنا زيرو. دونك اكس موان زا راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك ملي غادي نديفيزي على اكس موان زا ما غاديش تقلب المتفاوت. علاش؟ لان هادشي ستريكتومون بوزيتيف. هنا علاش قلبنا؟ لان ستريكتومون نيجاتيف. مزيان. دونك عدد على نفسه هو واحد وهذا هو. دوك اش غندير؟ غندخل الراسين هنا وغندخل الراسين هنا باش نلقى هاد الراسين هنا. ملي غندخل الراسين هنا غتعطيني 1، وملي غندخل الراسين هنا غتبقى لي الراسين وغنجيب على تجي. ها هي. دونك شنو هو الشيء؟ دونك كيدير هادشي ستريكتومون نيجاتيف. وشنو هو الشيء؟ راه هي اف دو اكس مو ايكغيك. دونك على هاد لانترفال هذا كيدير اف دو اكس مو ايكغيك راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك اش كيعني هادشي؟ اف دو اكس مو ايكغيك ستريكتومون نيجاتيف. دونك سي دو اف راه هو اللي لتحت. الور انا هنايا سي دو اف اي اون دوسو دو دي سور لانترفال 1 بلس انفيني. دونك على لانترفال بلس لانفيني شكون اللي لتحت؟ سي دو اف هو اللي لتحت. دونك هاد الكا هادي ما بقاتش. مزيان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غنمشي لا كاتريام كيسيون. La quatrième question, on va étudier la dérivabilité à gauche en 0 de la fonction f puis interpréter graphiquement le résultat obtenu. مزيان. دونك باش نيتيدي لا ديريفابيليتي اون زيرو غنديرو هادشي، غنكالكوليو لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ا غوش تاع هاد العجبه اللي كاين هنايا. اش غندير؟ مشينا عوضنا اف دو اكس. اف دو اكس هي اكس موان زيرو مول هادشي هنايا. اف تاع زيرو هي موان زيرو. اف تاع زيرو بوحدها هي موان زيرو، ومع هاد المو هادي غتعطيني بلس 1 على اكس موان زيرو اللي هي اكس. مزيان. انا شنو غندير؟ هاد موان زيرو مع هاد بلس 1 مشات، دوك غتبقى ليا اكس مو هادشي على اكس. عندي اكس غندير نطبق هادي ماشي هنا ماشي بلس بالضبط موان. هادي موان. دوك عندي هنا عندي اكس مو هادشي على اكس. دوك غندير اكس على هادشي على اكس مو بي على اكس. غنطبق هادي. دوك غتعطيني اكس على اكس مو هادشي هذا على اكس. اكس على اكس غتعطينا 1. وهنايا الا مشينا كالكولينا لا ليميت غادي نلقاو فورما ان تما غنلقاو 0 على 0. غنلقاو 0 على 0. دوك اش غندير؟ غنمشي هنا للفوق، غنمشي لهنا، غادي نضرب في هذا العدد هنا وغادي نقسم عليه. كندوي على هذا علاش؟ لان هذا العدد هذا هو لو كونجوغي تاع هذا. علاش؟ انا الا ضربت في هذا غادي تخرج لي او كاري. عدد في نفسه غتعطيني او كاري. دونك ضربت هنا في هذا العدد ضربته في نفسه وغنقسم عليه. ملي غنضربه في نفسه غتعطيني الراسين او كاري، او غادي يطير داك الراسين كاري. غيبقى لي غير هادشي. مزيان. اشنو غندير دابا؟ غادي نمشي نعوض. دوك تبعوا معايا. شنو غندير هنا غتمشي لنا هاد الاكس مع هاد الاكس هادي. ملي غتمشي داك الاكس على اكس صافي ما بقاتش هاد لا فورم هادي، صافي مشات. دوك غتعطينا هنا 1 على اكس موان زي ها هي، وهنا غتعطيني هادشي. دوك تبعوا معايا. كون اكس طون فير زيرو اغوش غادي تمشي تعوض هنا تعطيك 1 على 0 موان زيرو اللي هي موان زيرو. دونك لا ليميت تاع هادشي اللي الفوق هي شحال؟ هي موان زيرو. مزيان. لا ليميت تاع هادشي هذا الا عوضتي بزيرو غتلقى، الا عوضنا بزيرو غنلقاو زيرو على موان زيرو اللي هي زيرو. الراسين تاع زيرو هي زيرو. مزيان. اشنو درت هنايا؟ درت زيرو بلس. على زيرو بلس لان هادشي راه بوزيتيف. علاش؟ لان هادشي راه راسين، الراسين كاري ديما كيكون بوزيتيف. دونك هادشي راه طون فير زيرو ولكن هو بوزيتيف. دونك غنديرو زيرو بلس. دونك شحال خرجت لنا هادي؟ خرجت لنا موان زيرو مع هاد الموان عطاتينا بلس 1. بلس 1 على 0 بلس هي بلس لانفيني، و بلس لانفيني اللي اجوتيناها واحد عطاتينا هي بلس لانفيني. دونك كي داير هاد لا ليميت هادي نابارتيان با ا ار. الوغ شنو؟ الوغ اف ني با ديريفابل ا غوش اون زيرو. اون زيرو. دابا غندوزو لانتربريتاسيون جيومتريك. عندنا هاد لا ليميت هادي ايكالا مو ايكالا بلس لانفيني. ديما ملي كتلقى لا ليميت ملي كتاتيدي لا ديريفابيليتي كتلقى لانفيني. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان سي دو اف في ديك البوان زيرو اللي ماج تاع زيرو اللي مارش على زيرو اللي هي زيرو موان زيرو. في ديك البوان كيكون سي دو اف ادمي واحد دومي طونجونت فيرتيكال سطر على ديك فيرتيكال. ملي كتكون لا ليميت هي لانفيني في ديك البوان اش من بوان هنايا ها هو لابسيس ولوردوني هو ليماج تاع هاد البوان. ليماج تاع زيرو راه هي موان زيرو. مزيان. في ديك البوان كيكون سي دي اف ادمي واحد دومي طونجونت قلت فيرتيكال. علاش فيرتيكال؟ لانك خرجت لك لانفيني، خرجت لك بلس لانفيني ولا مو لانفيني. ملي كتخرج لك بلس لانفيني ولا مو لانفيني عندك دومي طونجونت فيرتيكال.
دابا بقى لنا هنا عندي غير اغوش دونك واش ضروري خصك تعرف واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با. هنا درت فير لو با، علاش؟ تبعوا معايا علاش؟ غتكون عندي هذه هي البوان 0 موان 1. مزيان، اشنو قلت لكم عندي دومي طونجونت فيرتيكال، هذا هو فيرتيكال. ولكن شوفوا معايا هذا فاش فكركم هذا هو لو تو دو فارياسيون او فوازيناج تاع 0 اغوش. هذا هو لو تو دو فارياسيون. لو تو دو فارياسيون كي داير كيقرب البلوس لانفيني، دونك لو تو دو فارياسيون راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فونكسيون او فوازيناج تاع 0 اغوش راها ستريكتومون كرواسون. ملي كنقول دومي طونجونت فيرتيكال دونك تقدر تكون بحال هكا، ماشي الحالات بجوج، غير هذه ولا هذه. ولكن كي داير لو تو دو فارياسيون او فوازيناج تاع 0 اغوش كيقرب البلس انفيني ستريكتومون كرواسونت، ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فونكسيون غتكون ستريكتومون كرواسونت. دونك فين لي ستريكتومون كرواسونت؟ واش هذه ولا هذه؟ نضرب على هذه الحاله هذه. دونك داكشي علاش درت ديريجي فير لو با. ها هو دونك غنمشي لهنايا، هذه هي البوان 0 موان 1. دونك سي دو اف واخا ندير هذا بالكحل، هذا هو الدومي طونجون تاعنا. سي دو اف غيكون بحال هكا وغيتم جاي. غنضرب شويه على هادشي غيتم جاي بحال هكا. مزيان، نتمنى يكون مفهوم هادشي. ندوزو للسانكيام كيستيون. مزيان، في السانكيام كيسيون قالوا لنا كالكولي اف بريم دي اكس بور توت اكس ابارتيال دي دو اف موان 0. دونك اول حاجه شنو درت انا هنايا؟ مشيت بعدا ديمونطريت بان اف راها ديريفابل على دي دو اف سوف 0. دونك تبعوا معايا، قلنا بور توت اكس ابارتيال دي دو اف موان 0 عندنا اكس على اكس موان 0 راها ستريكتومون بوزيتيف. منين جبتها؟ جبتها من هنا. دونك شوف معايا اكس على اكس موان 1. هنا درت او ايكالا 0. علاش درت او ايكالا 0؟ لان درت هنا الزيرو داخله، ولكن الا درت هنا الزيرو خارجه كيفاش غيكون هادشي؟ غيكون ستريكتومون بوزيتيف. بمعنى اخر الا حيدت هنا الزيرو ما غاديش تبقى هنايا او ايكال 0، حيت صافي حيدت البلاصه فين كتساوي 0. دونك غتكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، دونك قلنا بور توت اكس ابارتيال دي دو اف سوف 0 عندنا اكس على اكس موان 0 راه ستريكتومون بوزيتيف. وشنو اخر؟ هنا شوفوا معايا لا فونكسيون. باش تكون هاد لا فونكسيون ديريفابل خص داكشي اللي لداخل ماشي يكون بوزيتيف، خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. وفين ستريكتومون بوزيتيف؟ هو على هاد لانترفال هذا ولا على هاد لونسومبل هادي دي دو اف سوف 0. دونك بغيت نمونطري بان هاد الاف راه ديريفابل. دونك داكشي اللي لداخل خص يكون ستريكتومون بوزيتيف، ها هو ستريكتومون بوزيتيف على دي دو اف موان 0. وخص يكون ديريفابل. علاش هادي ديريفابل؟ لانها فونكسيون راسيونيل. مزيان، هاد لا فونكسيون غادي تكون ديريفابل على هاد لونسومبل هادي. مزيان، وعندنا عاوتاني هادي تون فونكسيون بولينوميال. دونك غتكون ديريفابل على دي دو اف موان 0. دونك هادي ديريفابل وهادي ديريفابل. دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى ديريفابل مي على هاد لونسومبل هادي. دونك دي اف راها ديريفابل على دي دو اف سوف 0. حيدنا الزيرو علاش؟ لان سي اكس ايكالا 0 غيكون هادشي ايكالا 0 وما غتكونش ديريفابل. لا فونكسيون اف ما غتكونش ديريفابل في الزيرو. داكشي علاش حيدناه وداكشي علاش حيدنا هنا. مزيان، دونك سوا اكس ابارتيال دي دو اف موان 0 قلنا اف بريم دو اكس. هنا عوضت اف وهنا غندير بريم. مزيان، لا ديريفي تاع اكس هي 1، لا ديريفي تاع موان 1 هي مشات هي 0، بقات لنا هاد الموا ها هي. ولا ديريفي تاع الراسين تاع يو. الراسين تاع يو شنو لا ديريفي تاعها؟ هي كتمشي كدير واحد الفراكسيون كدير الفوق لا ديريفي تاع داكشي اللي داخل على جوج الراسين تاع داكشي اللي داخل. مزيان، دابا غنمشي هنا نحسب هاد الديريفي اكس على اكس موان 1 بريم. ها هي لا ديريفي تاعها. دونك لا ديريفي تاعها غنستعمل فيها اف على جي. دونك لا ديريفي تاع اف هي 1، داكشي علاش ما درتهاش فوا جي. ها هي جي، شي حاجه فوا واحد هي ديك الحاجه. مزيان، موا شنو هادي غادي نخليها، هذيك الاكس غادي نخليها وغندير فوا لا ديريفي تاع هادي. لا ديريفي تاع هادي هي 1. دونك غتعطيني اكس فوا 1 اللي هي او مع الموا تاع القاعده. مزيان، اكس موا اكس غتمشي غتبقى لنا موان 1 وما تنسي هنايا على هادشي او كاري. اكس موا اكس مشات تبقى لنا موان 1 على هادشي. غتجي هنا غتعوضها، غنعوض هادشي هنايا. هاد الموا غتلقى مع هاد الموا غتولي بلوس. هاد الموا
هاد الموا منين خرجت من لا ديريفي، وغتلقى مع هاد الموا اللي اصلا كاينه غتعطينا البلوس. مزيان. دونك لا ديريفي غتبقى لنا هي هادي. ملي وصلت هنايا عطاتني هنا ا على بي كلشي على سي، دونك ا على بي كلشي على سي هادي كتساوي هي ا على بي سي. دونك هادي غتنزل هنا غتولي جودا، ها هي. دونك هادي هي لا ديريفي بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف سوف زيرو. مزيان. قالوا لنا في بتيت بي étudier le signe de f prime puis dresser le tableau de variation de la fonction f. دونك قلنا شنو اش كتلاحظوا بان بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف سوف زيرو كيدير هادشي هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش ستريكتومون بوزيتيف؟ هنا عندنا الراسين كاري ستريكتومون بوزيتيف، ها هو الراسين كاري ستريكتومون بوزيتيف. عندنا هاد اكس موان زان او كاري تا هو غيكون ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان عندنا او كاري وعندنا دو ستريكتومون بوزيتيف و ان ستريكتومون بوزيتيف بلس هادشي كامل. دونك هادشي كامل راه ستريكتومون بوزيتيف. ها هي. الور هنا شنو كتبت؟ الور اف هنايا لا ديريفي ستريكتومون بوزيتيف. دونك اف غادي تكون ستريكتومون كرواسونت على هاد لانترفال وغتكون عاوتاني ستريكتومون كرواسونت على هاد لانترفال. وهادوك لي زانترفال ما تجمعهمش، ما تكتبش كيما كنت هنايا. راك تديري هنا اف ستريكتومون كرواسونت سور دو دي اف. لا، هادشي اللي ماشي سور دي دو اف. ستريكتومون كرواسونت هنا وستريكتومون كرواسونت هنا، ولكن ماشي ستريكتومون كرواسونت على دي دو اف. المهم دوك لي زانترفال ما تجمعهمش في دي دو اف، فرقهم. ستريكتومون كرواسونت على مولا فينا زيرو فيرمي في زيرو، وستريكتومون عاوتاني هنا. ولكن ما تقول ستريكتومون كرواسونت في هادو كاملين، لا. ستريكتومون كرواسونت هنا وستريكتومون كرواسونت هنا. مزيان. نمشيو لا سيزيام كيستيون. لا قبل بعدا اشنو قالوا لنا بوي دريسي لو طابلو دو فارياسيون. قالوا لنا ايش دير السين بوي دريسي لو طابلو دو فارياسيون. دونك عندنا لا درت هنا دي دو اف هي مولا فينا زيرو موا من ان بلس ان. ما مديفينياش هنا لا اف بريم لا اف. مزيان. هنا اف بريم كيفاش لقيناها بان ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك اف على الانترفال مولا فينا زيرو غتكون ستريكتومون كرواسونت، وعلى الانترفال ان بلس انفيني غتكون ستريكتومون عطوني كرواسونت. اشنو درت هنا؟ مشيت كالكوليت لا ليميت في بلس انفيني غتلقاها بلس انفيني. لا ليميت في ان ادروات لقيناها قبيله مولا انفيني. لا فونكسيون اف راها مديفينيا في الزيرو غتلقى ليماج هي موان زان، ولا ليميت في مولا انفيني راه هي مولا انفيني. ندوزو لا سيزيام كيستيون. في لا سيزيام كيستيون قالوا لنا trouver l'équation de la tangente T à la courbe CF au point d'abscisse 2. دونك هاد القاعده هادي خص تكون حافظه وغادي تطبقها. l'équation de la tangente T à la courbe CF au point فهاد البوان هادي فهاد البوان 2 ليماج تاع 2 ليماج تاع 2 اي y هي اف بريم تاع 2 فاكتور تاع اكس موان 2 بلس ليماج تاع 2. هنا اف بريم وهنا ليماج. مزيان. هنا اف بريم غادي تمشي لاف بريم غادي تعوض بجوج وغتلقى هادشي فوا اكس موان 2 ها هي، وهنا ليماج تاع 2 غتمشي غتحسبها غتلقى هي هادشي هي ان موان راسين دو 2. اشنو درت هنايا؟ نشرط درت هادشي في اكس ها هو مو ها هي جوج في هادشي ها هو وزائد هادشي، ما درت والو، خليها بحال هكا. ندوزو لا سيتيام كيستيون فيها بتيت ا و بتيت بي. بتيت ا قالوا لنا مونطري كو السي اف كوبل لاكس دي زابسيس اون يونيك بوين اي دون لابسيس الفا ابارتيال داك لانترفال اوفير. دونك قالوا لنا مونطرون كو سيلو اف راه كيقطع كوب لاكس دي زابسيس اون يونيك بوين لابسيس تاع ديك البوين. هنا قالوا لنا مونطري بان السيلو اف راه كيقطع لاكس تاع دي زابسيس في واحد البوين. هذيك البوين لابسيس تاعها هو واحد الالفا اللي ابارتي لهاد لانترفال، واللوردوني تاعها غيكون هو زيرو. علاش؟ لان ديك البوين كاينه في لاكس تاع دي زابسيس، دونك اللوردوني تاعها غيكون هو زيرو. بمعنى اخر هذا الشيء بطريقه اخرى هي قالوا لنا مونطري كو il existe un seul alpha à partir de l'intervalle ouvert tel que l'image alpha égale à 0. دونك اش غنستعملوا تي في اي. دونك باش نستعملوا تي في اي خصنا لا كونتينيتي وخص يكون زيرو ابارتيان ولا كومبري اونتر ليماج تاع 2 وليماج تاع 5 سور 2. وهنا بويسكو قالوا لنا يونيك دونك خصنا نزيدو ستريكتومون مونوتون. مزيان. دونك 3 تاع لي كونديسيون انا نفيريفيهم. دونك قلنا اف اي ديريفابل على الى رديتي البال مونطرينا بان اف راه ديريفابل على هاد لونسومبل هادي، وهاد لانترفال راه انكلي دون هادي. دونك بويسكو اف قلنا اف اي ديريفابل في هاد لونسومبل
وهاد الانترفال راه انكلو دونك غادي تكون ديريفابل. دونك الا كانت اف ديريفابل على هاد الانترفال عندنا واحد لا بروبريتي في الكورس كتقول لنا الا كانت اف ديريفابل في واحد الانترفال دونك غادي تكون كونتينيو في داك الانترفال. الور اف في كونتينيو في هاد الانترفال. دونك حنا سالينا مع لا كونتينيويتي. شنو بقى لنا خص يكون زيرو كومبري اونتر ليماج تاع 2 وليماج تاع 5 سور 2. دونك قلنا ليماج تاع 2 غتمشي غتحسبها غتلقاها هي 1 موان راسين دو 2 كتلقاها تقريبا هي موان تهز على حاسبه غتحسب هادشي غتلقاها تقريبا هي موان 0.41 وكيدير هادشي راه فيه الموان دونك راه ستريكتومون نيجاتيف. اي قلنا ليماج تاع 5 سور 2 غادي تمشي غتحسب غتمشي لا فونكسيون فيما لقيتي اكس غتعوضها ب 5 سور 2 المهم توحد المقام داكشي غتلقى هادشي غتلقى هي 3 سور 2 موال راسين كاري تاع 5 سور 3. هادشي ملي غتهز على حسب غتلقى كيساوي تقريبا 0.2 وكيدير هاد 0 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك واحد ستريكتومون نيجاتيف وواحد ستريكتومون بوزيتيف دونك الصفر كاين بيناتهم الور 0 كومبري بيناتهم. اشنو باقي خصنا نمونطرو بان كاينه هاد اليونيك هاد باش تقول هاد اليونيك خصك الشرط اخر هو خصها تكون ستريكتومون مونوطون. دونك قلنا اف كيدير اف على الانترفال 1 بلس انفين كيدير اف على الانترفال 1 بلس انفين ستريكتومون كرواسونت على الانترفال 1 بلس انفين. مزيان كيدير هاد الانترفال هاد الانترفال دو 5 سور 2 راه انكلو دون فهاد اذا بويسكو اف ستريكتومون كرواسونت فهاد الانترفال وهاد الانترفال انكلو دون هذا دونك راه غادي تكون ستريكتومون كرواسونت على هاد الانترفال. دونك تروا تاع لي كونديسيون سون فيريفي. دونك دابري تي في اي il existe un seul alpha compris strictement entre 2 و 5 sur 2 تيل كو اف تاع الفا ايكال 0. بمعنى اخر دو سي دو اف كوبلا. المعنى تاع هادشي هي ان سي دو اف راه كوبلاكس تاع دي زابسيس اون يونيك بوين. في البوين ملي كنقول بوين دونك عندها لابسيس وعندها الكوردون. لابسيس تاعها هو الفا كيفيريفي هادشي والكوردوني تاعها هو غيكون زيرو. علاش؟ لان ديك البوين كاينه في لاكس تاع لي زابسيس. تو لي بوين اللي كاينين في لاكس تاع لي زابسيس لوردوني تاعهم هو غيكون هو زيرو. مزيان نمشيو لبتيت بي قالوا لنا مونطريكو داك الالفا هاد الالفا راه كيفيريفي هاد الغولاسيون هادي. دونك منين غادي تبدا اشنو عندنا هنا؟ قلنا في تاع الفا ايكال 0 قلنا اف ماشي فيها ودي اف قلنا اف تاع الفا ايكال 0. مزيان دونك غادي تمشي لا فونكسيون غتمشي لهاد لا فونكسيون هادي فيما لقيتي اكس غادي تعوضها بالفا. دونك عطاتنا الفا موان زا مولا راسين كاري تاع الفا على الفا موان زا هي هادي فيما لقيتي اكس عوضها بالفا. وما تنساش راه هادشي ايكال 0. مزيان دونك اش غندير هاد الموا غندير هاد جي غتولي بلس. مزيان اشنو غادي غندير هنا او كاري وهنا او كاري. علاش؟ باش نحيد هاد الراسين كاري. دونك غتعطينا الفا موان زا لو تو او كاري. هنا ملي غندير او كاري غادي يطير داك الراسين كاري غيبقى غير داكشي اللي داخل. مزيان اشنو غندير هاد الفا موان زا غنجيبها هنا عندي مديفيزيا عندي هنايا سور الفا موان زا. ملي غتمشي هنا غتولي برودوي عطاتينا الفا موان زا فوا الفا موان زا او كاري اللي هي الفا موان زا لا بيسونس 3 وهنا غادي تبقى لنا غير النوميناتور اللي هو الفا. اشنو غندير هنا باش نحيد هذا لا بيسونس 3 غادي ندخل الراسين تروازيام. غندير الراسين تروازيام هنا غتعطيني داكشي اللي داخل اللي هي الفا موان زا وهنا غادي ندير الراسين تروازيام هي دي غندخل الراسين تروازيام هنا والراسين تروازيام هنا غنطيح في هادشي. الراسين تروازيام غيمشي مع لا بيسونس 3 وهنا غتبقى لي الراسين تروازيام. مزيان اشنو غادي ندير هاد الراسين تروازيام غنجيبها لهاد جي غتولي موان وهاد موان زا غتمشي لهاد جي غتولي بلس وهي ديك لا غولاسيون اللي قالوا لنا لقاو. مزيان اشنو قالوا لنا في لا كيسيون 8 قالوا لنا كونستروير سي دو اف لا كورب ريبريزونتاتيف دون ان روبير اورتونورمي. دونك غنمشي نكونستروي سي دو اف. مزيان هادي لا كيسيون 8. مزيان دونك اشنو نشيت هنايا نشيت هذاك لاسيمبتوت اللي لقينا في الاول اللي هو اكس ايكال نشات لاسيمبتوت او فوازينا شاع بلس انفيني ولا موال انفيني هو هذا. واشنو نشات اخر ونشات داك دومي طونجونت فيرتيكال اللي ديريجي فير لو في البوين فاش من بوين لقينا قبيله لقينا في البوين 0 موان زا. مزيان ها هو اسيمبتوت فيرتيكال ديريجي فير لو. مزيان هادشي هو اللي نشات الروبير. دونك الا عقلتو قبيله ديرو اف لقينا بحال هكا هنا
لقينا غادي يمشي من هنا هذا اسيمبتوت هنا وغيمشي حتى لهنا اسيمبتوت غيدوز بحال هكا، ولكن فين غادي يقطع هنا لاكس ديزابسيس غادي يقطعها في واحد الالفا. هذاك الالفا كاين هنا، هذاك الالفا مالو كومبري غيكون هنايا، غيكون كومبري اونتر 2 و 5 سور 2. دونك غناخذ انا الفا هنا مزيان. دونك سي دو اف غادي يدوز من هنا، غادي يدوز من هنا وغيمشي بحال هكا. غادي وكيقرب لهذا، علاش؟ لان هذا اسيمبتوت، غادي وكيقرب ليه بشويه مزيان، وغيتمجي عاوتاني بحال هكا. مزيان. دونك نمشي، نتوما ما تنشؤوش بالسيلو باش الا غلطيت تلقى ما تعاود. دونك انا نرسم هذا هو سي دو اف. هاد الالفا هذا معنى اخر سي دو اف، سي دو اف خصو يكون كيقطع لاكس تاع ديزابسيس في واحد البوان اللي الفا تاعها اللي لابسيس تاعها خصو يكون كومبري اونتر 2 و 5 سور 2. هادشي هو اللي مونطرينا في لا كيسيون، في لا كيسيون 7 ا. ما بغيتش ننشئ السي دو اف تنشئو معكم باش يبان لكم كيفاش كندير ننشئ السي دو اف مزيان. دوك اش غيمشي عاوتاني، هذا مالو هذا اسيمبتوت، دوك السي دو اف غادي يقرب ليه. ردوا البال راه ماشي متوازيين، لا كيقرب ليه ولكن بشويه. وهذا عاوتاني هذا طونجونت، دونك السي دو اف باش تفرقوا بين الطونجونت الفرق بين الطونجونت والاسيمبتوت، الاسيمبتوت كيقرب ليه وما عمره ما يقيسو، شتي كيقرب ليه وما عمره ما يقيسو. طونجونت لا كيبدا كيقيسو كيبدا يخرج معاه. طونجونت ماماس. شتي هنا غادي كيقرب بشويه. دوك غنجي دابا هنا غنعاود هادشي. مزيان، هذا هو سي دو اف. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش نشأنا سي دو اف. دوك ندوز. دوك بعد هذاك الروبير خص يكون اورتونومي، خص يكون هنا زاويه قائمه هنا، وخصك داكشي اللي خديتي ديك الوحده اللي خديتها تاخذ هنا. خديت هنا 2 سنتيمتر وخديت هنا 200 جوج تاع لي سنتيمتر. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيونير فاش نقول نسميها، قالوا لنا سوا جي لا ريستريكسيون دو لا فونكسيون اف على داك الانترفال اي اللي هو الانترفال اوفير 1 بلس لافين. شنو هو المعنى تاع داكشي؟ معنى اخر شنو هي لا فونكسيون جي؟ لا فونكسيون جي هي اف دو اكس، ولكن اف مديفيني على هادشي كامل. عطاونا تما شنو هي جي، قالوا لنا سوا جي لا ريستريكسيون دو لا فونكسيون اف على داك الانترفال، عطاونا غير الانترفال 1 بلس انفيني. دابا شنو هو الفرق بين اف و جي؟ دابا الاف جي غناخذوا جي هي اف ولكن غير على هذا الانترفال، وهنا لا، هنا ما غنتسوقوش هنا. معنى اخر غناخذوا جي ايكالا اف ولكن هذيك جي غنخدموا عليها غير على 1 بلس لانفيني. جي راه هي اف ولكن جي اف معرفه على المولا انفيني زيرو، وجي لا، جي هي معرفه غير من 1 بلس انفيني. نتمنى تكونوا فهمتوا هذيك لا ريستريكسيون مزيان. دونك اون جي ايكالا اف مزيان. وشنو هي لونسومبل تاع دي جي؟ هي داك الانترفال اللي عطاونا تما، هي الانترفال اوفير 1 بلس انفيني مزيان. دوك شنو قالوا لنا في بتيت ا؟ بتيت ا قالوا لنا مونطري كو جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك جي موان 1 ديفيني سور ان انترفال جي ا ديتيرميني. دوك هنا خصنا جي خصها تكون كتفيريفي لي كونديسيون تاع التيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك. من اخر خصها تكون كونتينيو وخصها تكون ستريكتومون مونوتون مزيان. دونك اون جي اشنو هي جي؟ جي راه هي اف. كي دايره اف على الانترفال اي؟ اف راها كونتينيو على دي دو اف كامله، دونك اف راه غادي تكون كونتينيو على اي، دونك الور جي غتكون كونتينيو على اي. علاش؟ لان جي هي اف مزيان. وكي دايره اف؟ كي دايره اف على الانترفال اي، نرجعو هنا باش يبان لكم. كي دايره اف كي دايره على الانترفال 1 بلس انفيني ستريكتومون كرواسونت،
دونك جي حتى هي، حيت جي راه هي اف على هذا الانترفال هذا، على هذا الانترفال راه جي هي اف. اذا بويسكو هنا اف على هذا الانترفال ستريكتومون كرواسون، دونك جي حتى هي غتكون ستريكتومون كرواسون. علاش؟ لان جي هي اف على ذاك الانترفال. مزيان. دونك جي مالها راه ستريكتومون، دونك كونتينيو ستريكتومون كرواسون. دونك راه كتفيريفي لي كونديسيون بجوج. الوغ شنو؟ اسمحوا لي نقطع فيكم. ها كلشي كيبان مزيان. الوغ شنو؟ الوغ جي ادميون فونكسيون ريسيبروك جي موان زان ديفيني سور جي. اشنو هي جي؟ جي هي هاد الانترفال جي هي لا فونكسيون، هي ليماج تاع اي بار لا فونكسيون جي، هي جي دو اي. وشنو هي جي؟ جي راه هي اف على الانترفال اي، راه جي هي اف. دونك غندير هاد جي دو اي هي اف دو اي. وشنو هي اف تاع اي ان بلس انفيني؟ اف تاع ان بلس لانفيني غنمشي نشوف اف كيفاش داير على هاد الانترفال هذا. عندنا اف على هاد الانترفال راها ستريكتومون كرواسونت، ستريكتومون كرواسونت. دونك هنا غندير لا ليميت واخا. دونك ليماج تاع ان بلس لانفيني غنرجع لهنا. اشنا هي ليماج هنا؟ ها هي اكس ان بلس انفيني. اشنا هي ليماج تاع ان بلس لانفيني؟ هي لانترفال من المو لانفيني بلس انفيني. ليماج تاع ان بلس لانفيني هي من المو لانفيني بلس انفيني، من المو لانفيني بلس انفيني. علاش؟ لان لا فونكسيون اف راها كونتينيو على هذا الانترفال و ستريكتومون كرواسونت. ها هي. دونك ليماج تاع ان بلس انفيني هي مو لانفيني. دونك هنا غدير، الا ما بغيتيش تستعمل هنايا، الا ما بغيتيش تستعمل الطابلو دو فارياسيون، غدير هنا هي لا ليميت في 1 ادروات غتلقى هي مو لانفيني، وغدير لا ليميت في لانفيني هي لا ليميت في بلس انفيني هي بلس انفيني. وشنو هي هاد الانترفال هذا؟ مو لانفيني بلس انفيني راه هو ار. غير من هنا لنعرفك الا استعملتي الطابلو دو فارياسيون خصك تقول كار اف اي كونتينيو، خصك تذكر داك الشرط على كونتينيوتي. مزيان. و بيان سور راه حيت ستريكتومون كرواسونت. مزيان. نمشيو دابا لبتيت بي. قالوا لنا ديمونطري كو جي موان زان اي ديريفابل سور جي. مزيان. اول حاجه قلنا جي دو اي، جي دو اي ايكالا جي دو اي ايكالا جي. ها هي. مزيان. دوك هنايا باش نمونطريو بان جي موان زان، باش نمونطريو بان جي موان زان راها ديريفابل على جي، اشنو خصك تمونطري؟ خصك تمونطري بان جي ديريفابل في اي. واشنو اخر؟ وخص كل ديريفي على اي خصها تكون نو سانول با، ما عمرها ما كتساوي صفر. نعاود، عندنا ديما ملي يقول لك مونطري كو جي موان زان اي ديريفابل على واحد لانترفال، اشنو غادي دير نتايا؟ غادي تمشي تشوف اشنو هو لانترفال، كتقلب على اي اشنو هو لانترفال اللي غندير ليه ليماج بار لا فونكسيون جي، وغادي نلقى داك لانترفال فين قال لك جي موان زان اي ديريفابل. احنا لقيناه عطا كاين اصلا في ليكزيرسيس هو اي. دونك باش تكون جي موان زان ديريفابل على هاد لانترفال جي، على هاد النتيجه، خص تكون هاد جي خصها تكون ديريفابل على اي. واشنو اخر؟ وخصها تكون نو سانول با. مزيان. اذا الا لاحظتوا معايا اشنو مونطرينا هنايا؟ مونطرينا بان اف ديريفابل على هاد لي زانترفال هذا. دونك اف راه ديريفابل على موان لانفيني زيرو لينيون تاعهم، دونك غتكون ديريفابل هنا وديريفابل هنا. دونك اللي كيهمني انا هو راها ديريفابل في هاد الانترفال، هذا هو الانترفال اي ان بلس لانفيني. مزيان. دونك الشرط الاولاني قلت اف، ورا اف هي جي على هاد الانترفال اي، راه اف هي جي. دونك بويسكو اف ديريفابل على اي، دونك جي راه غتكون دير. علاش؟ لان جي هي اف. مزيان. الشرط الاولاني تحقق. شنو هو الشرط الثاني قلت لكم؟ وهو خص تكون هاد جي بريم ما خصهاش تكون ايكالا زيرو على هاد الانترفال. دونك اي بوغ توت اكس ابارتين اي، عندنا جي بريم هي اف بريم. علاش؟ لان جي ايكالا اف، دونك جي بريم هي اف بريم. مزيان. وكي دايره اف بريم راه مونطريناها قبيله بانها ستريكتومون بوزيتيف. هيا هنا هاي اف بريم
كيف ما بغى يكون اكس في هذا الانترفال هذا، كيف ما بغى يكون اكس في هذا الانترفال كي دايره اف بريم، اف بريم راها ستريكتومون بوزيتيف، دونك جي بريم تاعي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. هاي مزيان. دونك الا كانت ستريكتومون بوزيتيف اشنو كاين ستريكتومون بوزيتيف، دونك جي بريم راه ما عمرها ما تساوي صفر، دونك راها ديفيرون دو زيرو. دونك لي كونديسيون بجوج كيتحققوا، الور شنو الور جي موان زا غتكون ديريفابل على النتيجه اللي هي جي، اللي هي جي دو اي. مزيان. احنا سالينا مع بتيت بي، دابا غندوزو لبتيت سي. بتيت سي قالوا لنا مونطري كو جي موان زان، هذيك لا فونكسيون ريسيبروك تاع جي اللي هي جي موان زان، قالوا لنا مونطريو بان لو نومبر ديريفي تاع زيرو بار ديك جي موان زان هو داك العجب تماه. دونك اول حاجه غندير انا غادي نمونطري بعدا بان جي موان زان راه ديريفابل في صفر. اون جي موان زان اي ديريفابل على هذا الانترفال هذا، هلا مونطريناها في بتيت بي. وكي داير زيرو زيرو ابارتي لداك الانترفال جي، دونك جي موان زان غتكون دي علاش هنا بويسكو هنا جي موان زان اي ديريفابل على واحد الانترفال وداك الانترفال راه فيه زيرو، دونك جي موان زان غتكون ديريفابل في الزيرو. اذا بويسكو لي ديريفابل دونك غيكون لو نومبر ديريفي في الزيرو بار لا فونكسيون جي موان زان غيكون اكزيست. ملي كنقول اكزيست زعما غيكون ابارتين ار، غيكون ابارتين ار. دونك نقدروا نسولوا شحال كيساوي. هذاك هو الهدف من لا بتيت سي. دونك تبعوا معايا. قلنا جي تاع الفا هنايا باش نحددوا جي موان زان تاع زيرو اشنو خصني ندير؟ بحال هنا باش نمونطري بان جي موان زان راه ديريفابل في جي كنمشي نحدد واحد لانترفال اللي ليماج تاعو كتساوي جي. دونك هنايا خصني نمشي نحدد، هنا قالوا لي مونطري حدد جي موان زان بريم تاع زيرو، دونك خصني نمشي نشوف نرجع للجي نشوف اشنا هو ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى زيرو هو الفا. علاش؟ لان جي تاع الفا كتساوي اف تاع الفا كتساوي زيرو، اف تاع الفا راه هي زيرو. دونك اشنو هو العدد اللي غندير ليه ليماج بار لا فونكسيون جي وغنلقى زيرو هو الفا. مزيان. دابا داك الالفا راه غنحتاجو. الوغ شنو جي موان زان بريم دابري واحد البروبريتي ولا واحد العلاقه درناها في الدرس، جي بريم جي موان زان بريم تاع زيرو غتكون كتساوي واحد على جي بريم تاع داك ليليمون اللي ليماج تاعو كتساوي زيرو اللي هو الفا في هذه الحاله. دابا شنو خصني هنايا؟ خصني نحدد اشنا هي جي بريم تاع الفا. دونك قلنا جي بريم تاع الفا، جي بريم تاع الفا راه هي اف بريم تاع الفا. غتمشي هنا فين ما لقيتي اكس غتعوضها بالفا. مزيان. وشنا هي اف بريم تاع الفا؟ اشنا هي اف بريم تاع الفا؟ ما تنساش راه فايت حسبنا اف بريم دو اكس. ها هي اف بريم دو اكس هي هاد. دونك غترجع لهنايا فيما هنا عندي اف بريم دو اكس وانا محتاج لهيه، محتاج لاف بريم تاع الفا. دونك فيما لقيتي اكس عوضها بالفا. ملي غتعوضها غادي تلقى هادشي، غتلقى هادشي. فيما لقيتي اكس غتعوضها بالفا غادي طيح في هاد العلاقه هادي. مزيان. غادي طيح في هاد العلاقه هادي. دابا غترجع ما غتعرفش تحسب هادشي، ولكن لاحظ معايا واحد الحاجه. هادشي هادشي راه كيساوي الفا موان زان، كيساوي الفا موان زان. منين جتا هذيك الراسين تاع الفا على الفا موان زان راه كيساوي الفا موان زان. منين جتا؟ ها منين جتا من هنا. شنو هي اف تاع الفا؟ هي زيرو. دونك ملي غتعوض تلقى زيرو. غتلقى هذه، غتلقى بان هي عاود كتبت انا باش يبان لكم. شتي هذا الراسين، هذا الراسين تاع الفا على الفا موان زان راه كيساوي الفا موان زان. دونك غترجع لهنايا دونك رجعت هنايا وانا نعوضها. مزيان. دونك رجعت لهنايا. هادشي علاش عوضتو بالفا موان زان. دونك الفا موان زان او كاري فوا الفا موان زان هي الفا موان زان لا بيسون. داكشي الاخر خليته غير كنمشي نحسب هنايا الفا موان زان او كاري فوا الفا موان زان راه هي الفا موان زان لا بيسون 3. اشنو درت هنايا؟ كملت. شنو درت هنايا؟ وحدت المقام. دونك درت واحد في هادشي ها هو زائد واحد في واحد ها هي مقسومه على وحدت المقام هنا. هذا في هذا زائد هذا في هذا على هذا في هذا. مزيان. عطاتني هادشي. مزيان. انا عندي هادشي بلس ان قلبته هي واحد. ما درت والو هنا غير واحد رجعت لنا لا صوم راها كوميتاتيف وهادشي خليته. مزيان. دابا شنو هي هادشي اللي حسبت هنا؟ هذه هي جي بريم تاع الفا، هذه هي جي بريم تاع الفا. ولكن هنا شحال كيساوي هادشي؟ هاد جي موان زان بريم شحال كيساوي المقلوب تاع هادشي. دابا ملي غتهز هادشي وغدير ليه المقلوب غادي تطيح في داكشي اللي مطلوب في السؤال. شوفوا معايا السؤال شنو فيه. كتساوي هادشي مقسوم على هادشي. علاش قلبوا هادشي؟ لان عندي هنا المقلوب عندي واحد على جي واحد على هادشي. داكشي علاش. المهم ملي غندير المقلوب تاع هادشي غادي نطيح في داكشي اللي قالوا لي في لا كيسيون ما بقاش لي ليسباس فين نكتب.
مزيان نمشيو لبتيت دي. بتيت دي شنو قالوا لنا تراسي سي لا كورب تاع لا فونكسيون جي موان زان. دونك غادي نرجع لنفس لا كورب هنايا. قالت الورقه عافاكم تجي مع الكاميرا هي هذيك. مزيان دابا قالوا لنا كونستروير سي دو جي موان زان. اول حاجه بعدا شنو هي السي دو جي؟ حيت باش نلقى السي دو جي موان زان خصني نلقى السي دو جي. دوكا شنو هو السي دو جي؟ السي دو جي اشنو هي الجي بعدا؟ هي لا فونكسيون اف ولكن غير على لانترفال 1 بلس لانفيني. دوك غنمشي لهذا وغادي نعاودو بالكحل. دابا لا كورب تاع لا فونكسيون اف دايرو بالزرق هو هادو بجوج، ولكن تاع لا فونكسيون جي هو غير هذا، غير هاد البارتي هاد. دونك انا غندير سي دو جي. علاش ما عاودتش هذا بالزرق بالكحلاوت؟ لان جي راها كتساوي اف منطبقه مع اف غير على لانترفال 1 بلس لانفيني، غير على لانترفال 1 بلس لانفيني. مزيان دوك اش غادي ندير؟ بغيت نلقى السي دو جي موان زان، غادي نمشي لهذا اللي بالكحل وغادي ندير ليه السيميتري بارابور شنو؟ بارابور هاد لا دروات. شنو هي لا دروات؟ هي ايكغيك ايكالا اكس. ايكغيك ايكالا اكس. مزيان غندير هنا اكس وغندير هنا ايكغيك. عطيونا الاكس شي قيمه، غنعطي في المثال اكس زيرو. ملي غنعطي الاكس زيرو غنلقى ايكغيك زيرو. دونك لا دروات راه كيمر من هذا البوان هذا زيرو زيرو. غنعطي في المثال ايكغيك 3، غنعطي الاكس 3. ملي غنعطي الاكس 3 غنلقى ايكغيك هي 3. دونك راه فايت نشحت البوان 3 هي هذا. مزيان دونك لا دروات غيكون باس من بارا هذوك لي بوان بجوج. هذا هو لا دروات ليكواسيون ايكغيك ايكالا اكس. مزيان دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير السيميتري تاع هذا بارابور لهاد لا دروات ولا هاد لاكس هاد لا دروات هاد. دوك اش غندير؟ لو لاحظتوا فاش رسمنا استعملنا هذا، فاش نشمنا هذا، فاش نشمنا استعملنا هذا واستعملنا هذا. دوك اش غندير؟ غنمشي لهاد لا دروات وهادو وغندير لهم السيميتري. اذا نشوفوا معايا شنو هي السيميتري تاع هذا. السيميتري تاع هذا هو هذا. ملي كنقول السيميتري بارابور هاد لا دروات هادي. مزيان شنو باقي ليا؟ غادي نمشي ندير السيميتري تاع هذا. السيميتري تاع هذا هو هذا. مزيان دابا السؤال هو فين هو السي تاع جي موان زان. السي تاع جي موان زان غادي نمشي حتى هو نشئو بالكحل. مزيان يلا شوفوا معايا دابا شنو هو السيميتري تاع هذا. السيميتري تاع هذا او اش غندير عاوتاني؟ غنمشي لهاد البوان هذيك الفا، هذه هي الفا. فين هي السيميتري تاع هاد الفا بارابور الايكغيك كتساوي اكس؟ غتلقاو هي هذه تقريبا غتكون هنا. مزيان دونك فين هو لا سيميتري تاع هذا؟ هو واحد لا كورب لي دايز بحال هكا. دونك غنمشيو نشوفو هنا هاد غيكون بحال هكا. دونك اش كتلاحظوا بان هاد لي كورب هادو كي دايرين راه سون سيميتري بارابور هاد الضربات هاد. دونك هذا هو سي دو جي موان زان. ونتمنى هادشي يكون مفهوم والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.